ما نجموا نبدو الفيديو نتاع مباراة تونس البارح في Coupe d'Afrique وما نتعدوش على اللقطة هذه اللي حكيت عليها الصحافة العالمية، كل الصحافة الفرنسية، الصحافة البريطانية، حتى في أمريكا حكوا على اللقطة نتاع لاعبي تونس وقت اللي غطوا الأولاد الصغار وقت المطر تصب والكل غطوهم. كانت لقطة دارت في جميع les réseaux sociaux الكل. وبعد عندنا برشا ما ماركيناش من الركنية، الياس الصغير اليوم ماركة من الركنية، وعندنا برشا سنين ما ماركيناش مع المنتخب الوطني التونسي من الركنيه. والبارح شفنا برشا عباد ضربت بالراس، معناها شفنا برشا ركنيات، برشا coup franc ات، برشا عباد يعني وجهت الكره وضربت بالراس تجاه المرمى. زاد البونتو نتاع العاشوري، مش اللي يجي يحطه كاكا، بونتو على الطاير في الوضعية هذيك، معناها هزه على الطاير الكره، مطر تصب، terrain رزين برشا. البارح كان ما جاتش المطر هذيك بالقوة هذيك، تونس اللي كانت تربح 5 ولا 6 ولا حتى اكثر. لحسن الحظ معناها ربحنا والحمد لله 3-1، اما كنا نعطوها اكثر خاطر ارضية الملعب رزينه برشا، وتشوفوا حتى في ال passe بين ال joueur ات كيفاش يمشي رزين. ان شاء الله ناكدوا الربح ونترشحوا من ماتش نيجيريا من غير ما نخلوا الحسابات لاخر جوله. ان شاء الله تونس تترشح من ماتش نيجيريا، وان شاء الله بحول الله نوصلوا finale في طريق محلول المنتخب الوطني التونسي ونعاودوا سيناريو 2004.